بسم الله الرحمن الرحيم. ألواح تحوت الزمردية تكشف من هم بناة الأهرامات الحقيقيين. في هذا الفيديو سنكشف لكم الترجمات الأصلية لألواح الزمرد المنسوبة لنبي الله إدريس عليه السلام، وسنكشف لكم أيضا التاريخ الحقيقي لتلك الألواح الأسطورية والتي تحتوي على سر الكون والحياة، وسنكشف لكم لأول مرة على اليوتيوب أو أي وسيلة إعلامية كيف أن اسم بان الأهرامات مكتوب باللغة المسمارية على الأهرامات. ربما تكلم الكثيرون قبل ذلك عن ألواح الزمرد، لكن ما ستسمعونه وتشاهدونه في هذا الفيديو هي أسرار ومعلومات تكشف لأول مرة. اكتشاف مذهل لأحد العلماء المولع بألواح الزمرد المنسوبة لنبي الله إدريس أحد الكتب القلائل كشف أثري مذهل من خلال بحث قام به أحد العلماء الغربيين. قدر من خلاله يكتشف اكتشاف رهيب، قدر يعرف من خلال دراسته للغة المسمارية والألواح الزمرد، وخصوصا أن ألواح الزمرد اللي موجودة حاليا لدى المستكشفين طبعا هي ليست النسخ الأصلية، لكنها نقلت عن النسخ الأصلية بصيغة ما، وكانت أحد الكتب القلائل اللي قدرت ان هي تبقى على مر السنين من حضارة ما قبل الطوفان حتى الآن. لأن زي ما احنا عارفين وزي ما قلنا قبل كده ان كتب سيدنا إدريس عليه السلام والأسرار الإلهية اللي تسببت في قيام أعظم حضارات الأرض في قديم الزمان كلها مدفونة داخل الهرم الأكبر أو الأهرامات الثلاثة، وذكرنا قبل كده كل هرم مدفون فيه إيه بالظبط ومدفون في أنهي مكان ومين اللي دفنه. للي عاوز يرجع ويشوف الحلقات السابقة في السلسلة واللي فسرنا فيها كل حاجة عن الأهرامات. لكن حلقة النهاردة فعلا فيها معلومة جديدة جدا ممكن أغلبكم يكون بيسمعها لأول مرة إن لم يكن جميعكم، لأن المعلومات اللي زي دي أو الاكتشافات اللي زي دي بيكونوا أو بيعملوا كل ما في استطاعتهم إن المعلومة دي ما تظهرش للناس. بيسيبوها تظهر لكن بيكتموها، بيمنعوا عنها الشهرة، بيمنعوا عنها انها توصل لشرايح كبيرة من الناس. علشان كده انا عاوزكم تضغطوا لايك قبل ما تكملوا مشاهدة الفيديو، وقبل ما اعرض عليكم المعلومة دي، وتعملوا مشاركة للفيديو علشان يوصل لعدد كبير من الناس في البداية قبل ما ان هم يوقفوا عرضه او يقللوا من قدرته على الانتشار في محركات البحث. فالدل على الخير كفاعل. تعتبر طبعا زي ما احنا عارفين ألواح الزمرد واحدة من أعظم الألغاز في علم الآثار في العالم، ويمكن اعتبارهم جانبا غامضا من الأساطير المصرية القديمة، حيث تتميز أحداثها الأسطورية وكأنها تلتقي بالتاريخ. فبحسب الأسطورة فإن تحوت كاتب الإله كما يدعون هو الذي قام بتجميع الألواح وقسم معرفته إلى 42 لوحة من الزمرد لتدوين المبادئ العلمية العظيمة التي تحكم الكون. الأسطورة بتقول إن بعد سقوط الآلهة تم إخفاء الألواح الهرمسية بذكاء حتى لا يتمكن أي إنسان من العثور عليه، فقط تحوت عند عودته إلى ذلك البعد مرة أخرى يتمكن من استعادة كتبه الغامضة. وبحسب تفسيرات أخرى فقد تم حفظ الألواح فيما يسمى بقاعة السجلات أو قاعة أمينيتي، ثم تم إخفاءها فيما بعد داخل مكتبة الإسكندرية حتى ضاعت إلى الأبد بعد الحريق الرهيب الذي دمر المكتبة القديمة وكتبها الأسطورية. هناك أسطورة مثيرة للاهتمام رواها المتصوفون اليهود بتربط بين ألواح تحوت بزوجة نبي الله إبراهيم عليه السلام سارة. وفقا للأسطورة دي فقد عثرت على قبر تحوت ومخطوطاته الثمينة أثناء هروبهم إلى مصر هربا من المجاعة اللي أصابت كنعان في فلسطين. وفي الحالة دي إذا كان السرد التاريخي ده دقيق أو حقيقي فيمكننا أن نفترض أن أصول ألواح الزمرد قد تشير إلى وقت قديم قبل الطوفان العظيم، وده اللي بتأكده أساطير كتير وحضارات كتير ذكرناها ليكم في فيديوهات سابقة. طبعا احنا عارفين أن ألواح الزمرد وذكرناها في عدة فيديوهات سابقة أطلق على نبي الله إدريس في الحضارات الأخرى غير الإسلام إله الحكمة أو مثلث العظمة، وأن هو مشهور أن هو كان بيجمع ما بين التدين والذكاء، التدين الروحي والذكاء الدنيوي. فعلشان كده بيسموه إله الحكمة، إنه وصل لقمة الحكمة في المزج بين الجانب الروحي والجانب المادي في الإنسان، وإن ده تسبب الأخذ به لنشأة حضارات ما قبل الطوفان والحضارات التالية بعد الطوفان مباشرة. أما الحضارات الأخرى اللي ظهرت على مر التاريخ في الفترات الزمنية الثانية والثالثة والرابعة زي ما احنا قلنا قبل كده،
بقى كانوا بيأخذوا ببعض من هذه الحكم أو الكلام اللي ذكر في ألواح الزمرد أو ألواح الزمرد المنسوبة لنبي الله إدريس، كانوا بيأخذوا بما فيها لمحاولة النهوض والارتقاء بالنفس. الشيء الأكيد إن الألواح الأصلية حرقت في مكتبة الإسكندرية في الحريق العظيم اللي التهم المكتبة اللي كانت همزة الوصل الأصلية بين التاريخ القديم والتاريخ الحديث. لو كانت مكتبة الإسكندرية، طبعا أنا أقصد القديمة، موجودة حتى الآن، كان زمان مفيش حد محتاج إن هو يجتهد حتى يتعرف على التاريخ القديم، كان فيها كل الوثائق والمخطوطات. وطبعا من نجا منها مش نجا من الحريق، نجا منها إن كان في أصول أخرى في مكتبات أخرى في العالم. ما نجا منها يعني دلوقتي طبعا تحت إيد إخواننا البعدة، وإحنا بنحاول قدر الإمكان ان احنا نوصل لبعض المعلومات علشان نقولها لكم في قناتنا. وان شاء الله هنقول لكم برضو النهارده على بحث علمي قام به احد العلماء والمستكشفين زي ما قلت لكم في اول الفيديو، قدر من خلاله ان هو يكتشف اكتشاف مهم جدا. لم تتم ترجمه الوثائق الهرمسيه الى اللاتينيه من العربيه الا في خلال العصور الوسطى. الالواح الهرمسيه ظلت مكتوبه باللغه العربيه حتى العصور الوسطى. اتنشر اول نسخه مطبوعه اوروبيه كتبها الكيميائي اسمه يوهانس باتيستا مونتانوس فورنيسوس، كتبها في أوائل عام 1541، وكانت تحت عنوان دي التشيميا، يعني الخيمياء أو علم الخيمياء. بفضل العمل ده نجت الوثائق القديمة حتى يومنا هذا، وبفضله بدأت النهضة الصناعية الكبرى في أوروبا بفضل هذه الألواح الهرمسية، فلولاها ما كان هناك صناعة ولا حضارة ولا تكنولوجيا ولا تطور حتى اليوم. وبتحليل النصوص السومرية تطفو على السطح العديد من الأسئلة. هل ممكن أن نفترض أن الوثيقة الهرمسية هي حقيقة تاريخية حقيقية وليست أسطورة؟ وماذا يجب أن نفعل بالمحتويات والرموز العلمية المكتوبة على الألواح؟ والسؤال الأخير، هل هناك علاقة محتملة بين تحوت وحضارة الأهرامات؟ فوفقا للوثيقة الغامضة نقدر نقول إن تحوت هو الأساس أو المصمم الأصلي للأهرامات المصرية في الجيزة، لأن الهرم الأكبر بني على غرار هرم قوة الأرض، وده مذكور في ألواح تحوت الزمردية. وكان مكتوب برضه إنه سيظل مشتعلا إلى الأبد حتى يظل هو أيضا على مر العصور. وذكر وقال فيه معرفتي بعلم السحر حتى تكون هنا عندما أعود مرة أخرى من أمنتي. نعم، بينما أنام في قاعات أمنتي تتجسد روحي التي تتجول بحرية وتسكن بين البشر بهذا الشكل أو بآخر. الجزء اللي ذكرته ده كان المقدمة في ألواح زمرد اللوح الأول. هو ذكر الأهرام. الوقائع التاريخية اللي احنا سردناها في السابق بتقول إن الأهرامات بنيت بعد نبي الله إدريس، لكن الشيء الأكيد اللي احنا متأكدين منه بنسبة 100% وذكرناه برضه في الفيديوهات السابقة، إن واضع التصميم أو اللي أتى بالعلوم اللي تسببت في بناء الأهرامات كان سيدنا إدريس. وذكرنا في فيديو أيضا سابق بعنوان الهرم الذهبي، اللي عاوز يرجع ويشوفه عشان يتأكد من المعلومات، إن العلماء وعلماء الآثار والمستكشفين والرحالة على مدار التاريخ ذكروا إن كان في هرم رابع موجود مع أهرامات الجيزة، وإن الهرم ده كان لغز محير للبشر عموما على مر التاريخ، لأنه كان أكبر من حجم الأهرامات الثلاثة الموجودين حاليا، كان بيبعد عنهم بمسافة 7 كيلو متر في اتجاه الشمال الشرقي. والهرم ده كان مطلي بالذهب أو بلون أصفر، فكان بيراه اللي بيراه من بعيد بيقول إن هو ذهبي، وكان حجمه قد حجم الأهرامات الثلاثة. واتقال تاريخيا إن الهرم ده اللي بناه نبي الله إدريس، وإن الثلاث أهرامات التانيين اتبنوا محاكاة للهرم الأصلي نبي الله إدريس. وكان في بعض التفسيرات قالت إن الهرم ده اختفى لما نبي الله إدريس رفع إلى السماء، وفي ناس قالت إن هو مسحور بيظهر في أوقات وبيختفي في أوقات. وخصوصا إن الرحالة على مدار التاريخ البشري، في رحالة في أزمان كانوا بيوصفوا إن الأهرامات 4، كانوا بيوصفوا الهرم الكبير ده، وبعدين يجي في الزمن الذي يليه لا يرى أحد وتظل 3 أهرامات ويوصفوا 3 أهرامات، وبعدين في الزمن الذي يليه يجي ناس يوصفوا إن هم 4 أهرامات، وهكذا على مدار التاريخ. فكان لغز، لكن الأكيد إن باني هذا الهرم الأول كان نبي الله إدريس، وإن الثلاثة اللي موجودين حاليا هم محاكاة بالعلوم اللي تركها نبي الله إدريس لهذا الهرم الأصلي. فالأكيد إن الأهرامات دي اتبنت بناء على العلوم اللي تركها نبي الله إدريس. السطر الأول
في ألواح تحوت الزمردية بتقول بنيت الهرم الأكبر. ذكر كده قال بنيت الهرم الأكبر، وده تعبير واضح عن التنازل عن ملكية المشروع، لأن الهرم الأكبر زي ما احنا عارفين لم نجد عليه أي نقوش تعود لمالكه، بما يعني إن مالك هذا الهرم أو باني هذا الهرم أراد فعلا إن الهرم ده يكون ملكية عامة، لأن أي حد هيبني مبنى عظيم بهذا الشكل، الهرم الأكبر طبعا أو الأهرامات الثلاثة، هيكون حريص طبعا على إنه يكتب اسمه على كل حجر، على كل فتفوتة، علشان يقول أنا اللي بنيت هذا المشروع العملاق. لكن الهرم لم ينقش عليه أي نقاشات من توضح مالكه، مما يدل على إن مالكه أراد إن هو يكون ملكية عامة. الاستثناء الوحيد طبعا زي ما قلنا هو الرمز الموجود على الجزء الخلفي من باب جنتنبرج، وهو باب من الحجر الجيري بمقبضين نحاسيين متآكلين تم العثور عليهم في أعمدة في غرفة الملكة بالهرم الأكبر، اكتشفهم المهندس الألماني رودولف جنتنبرج، وقال إن دول مكتوب عليهم كلمة خوفو. ده حاجة الوحيدة بس اللي هو عليها كلمة خوفو. واحنا قلنا في فيديو سابق إن كلمة خوفو دي معناها جل جلاله، يعني صفة من صفات الإله. لكن الكتابات اللي كانت موجودة عليه استغربوا، وخصوصا عالم المصريات لوكا ماتييلو قال إن الكتابة اللي اتكتبت عليه كتابة بالهيراتيقية، والكتابة الهيراتيقية دي أو الخط اللي لقوه مكتوب على كلمة خوفو دي قالوا إن هي كتبت أو اتوجدت طبقا للتحليلات اللي عملوها بعد بناء الهرم بآلاف السنين. ده معناه إن اللي كتبها ليس بين الهرم، شخص ما لسبب ما أو لهدف ما كتب هذا الاسم بعد عدة آلاف من السنين على بناء. في عام 2013 حقق أحد علماء الآثار نتيجة مثيرة للاهتمام للغاية، واللي بتثبت وجود علاقة محتملة بين ألواح الزمرد وهضبة الأهرامات في الجيزة. العالم ده قال هو نفسه أقر لقد حدث شيء ما بالصدفة أثناء حملتي الأثرية على تمثال أبو الهول ومعابده. كنت في لحظة سلام في ظل معبد الوادي، لاحظت خريطة الجيزة مأخوذة من الأعلى، معتقدا أن كل هرم يشبه عالما صغيرا، حيث تميز كل واحد منه الأهرامات والأسوار والمعابد وغيرها من الإنشاءات. وبالنظر إلى الأهرامات برمتها أدركت وجود ترتيب من العوامل يجعلها شكلا مستقلا للتعبير المعماري. وفي الواقع تبدو الأهرامات عند النظر إليها من الأعلى وكأنها ثلاث أسافين كبيرة الحجم مثبتة في الأرض، لقد أنارني شكلها المميز للغاية، مما يوحي بفرضية مثيرة للاهتمام. ومن باب الفضول فقط قمت بتتبع بعض الإشارات بدءا من زوايا الأهرامات الكبرى وحتى مركز الآثار، متبعا اتجاه الأهرامات الصغيرة التابعة التي أمامها كما تشاهدون أمامكم في الصورة، ثم قمت برسم نفس الخطوط للأهرامات التابعة حسب اتجاهها الأصلي، فحصلت على الصور التالية. هذا العالم كان جالس في يوم من الأيام وقرر إن هو طبعا عن طريق الصور التقطت بالطائرات للأهرامات من أعلى، ظل يتفحصها، ولأنه هو عالم في الآثار وعالم في اللغات في نفس الوقت، خصوصا اللغات القديمة زي المسمارية، فبدأ يلاحظ إن شكل الأهرامات كلها بتدي شكل حروف أو كتابة. يعني هو بيقول إذا كان باني الأهرامات لم يكتب اسمه عليها من الداخل أو حتى من الخارج، لكن هو كتب اسمه عن طريق الأهرامات كلها، منطقة الأهرامات كلها. في طبعا احنا عارفين ان اهرامات الجيزه 3 وفي قدامهم 3 اهرامات صغيرين كده اللي هم بيقولوا عليهم المقابر، 3 صغيرين قدام كل هرم. فلما بدا ينظر ليها طبعا بنظره عالم او نظره واحد عنده يعني نظره مختلفه عن نظره البشر العاديين، بدا يشعر ان اسم بان الهرم الذي لم يذكر او يكتب على الاهرامات مكتوب على الشكل العام، يعني شكل الرصه كده او الترتيب بتاع الاهرامات على الارض يعطي الحروف والرموز بتاعت اسم بان الهرم. تخيلوا بقى الفكر بتاعه وصل لغايه فين، وهل ده ممكن يكون حقيقه؟ تعالوا نشوف كلامه ده هو طبقه نظريا وعمليا، وبيقول لنا ان هو قدر يخرج باسم بان الهرم، او الشخص اللي بنى الهرم كرم احد ما وذكر اسمه على بناء على ترتيب الشكل العام لمنطقه الاهرامات. وزي ما بقول لكم دي معلومه بتذكر لاول مره ومفيش حد قالها قبل. بيقول من المثير للاهتمام أن نلاحظ كيف يمكن لتمرين هندسي سهل للغاية أن يثير شكا عميقا ويتحدى أساس تاريخ البشرية وأصول المجتمعات الحديثة. وفي الواقع فإن الكشف عن احتمال وجود الكتابة المسمارية في أرض كانت تكتب باللغة الهيروغليفية يمكن اعتباره فكرة مجنونة.
وكما هو معروف حاليا فإن الاعتبارات الأكاديمية حول قصة الحضارتين السومرية والمصرية دقيقة للغاية، وفي الواقع يفترضون أنه خلال فترة وجودهم لم تكن الثقافات على اتصال على الإطلاق. مع أخذ هذا في الاعتبار كان يجب أن نتخلى عن فضولي، ومع ذلك أردت الاستماع إلى حدس الخاص لأنني وجدت العلاقة المحتملة بين الأهرامات والكتابة المسمارية مقنعة للغاية. ويمكن المقارنة بين الأشكال الهندسية للأهرامات والكتابة المسمارية من خلال تحليل الأبجدية السومرية التي تحتوي على رموز في كل حرف. وقال برضو: أصبحت المصادقة المحتملة شيئا مختلفا شيئا فشيئا، وربما مفهوما مفصلا، على الرغم من أنني كنت على ثقة من أن نظريات العلماء كانت راسخة بشكل جيد، إلا أن شيئا ما دفعني إلى تحسين فرضية لم يتم فحصها من قبل أو من خلال أي أحد عبر التاريخ. وبملاحظة الصور التالية التي سأعرضها عليكم، من المدهش ملاحظة الارتباط الذي لا يصدق بين بعض الحروف السومرية والعلامات التي حصلت عليها أثناء رسم الخطوط عند قاعدة الأهرام. العالم ده حب يشرح لنا قبل ما يبدأ بسرد النظرية، أو بدل ما يدخل عمل لنا مقدمة كده بدل ما يدخل بشكل مباشر عشان نقدر نفهم. بيقول: أنا أول ما بصيت للأهرامات من فوق لقيت إن الشكل العام أو ترتيب وجود الأهرامات بجانب بعضها بهذا الشكل بيديني شكل حروف لكن باللغة السومرية. لكن زي ما احنا عارفين إن الحضارة الفرعونية كانت بتكتب باللغة الهيروغليفية، فمش معقول ايه العلاقة بين السومرية وبين الهيروغليفية. من باب أولى بقى لو كان بناة الأهرامات من الفراعنة كانوا كتبوه، عملوا الشكل بالتصميم الحروف تدل على صاحب أو باني هذا الهرم، لكن بتصميم أو رسم الحروف الهيروغليفية. ده غير ان علماء التاريخ والآثار أكدوا ان لا يوجد هناك أي علاقة أو ربط أو اتصال ما بين الحضارة السومرية والهيروغليفية اللي هي الحضارة الفرعونية في مصر. فازاي ده يحصل؟ فبقول في البداية قلت لا أكيد ده أنا غلطان، وبعدين أثاروا الفضول قال لا ما أكمل كده وأشوف ممكن يديني حاجة. فبدأ فعلا يلاحظ انها بتديله فعلا لما بدأ يطبق نظريته انها بتديله حروف مسمارية حقيقية، وبدأ يظهر له كلمات أو حروف أو أسماء بتؤدي فيه في النهاية إن هي تطابقت مع شكله الأساسي اللي هو مين هو باني الأهرامات أو واضع تصميم بناء الأهرامات. حابب أنا بقى أضيف لكم معلومة هو لم يذكرها، كنت ذكرتها لكم طبعا في فيديوهات سابقة عن أحاديث للنبي صلى الله عليه وسلم، إن سيدنا آدم كان طبعا بيتكلم باللغة العربية وهو في جنة عدن، لكن لما خرج منها اتكلم بلغة خرج منها اللغة السريانية، خرج منها 72 لغة. وإن البعض كثير من العلماء بيأكدوا إن ال 72 لغة دول كان من ضمنهم اللغة الهيروغليفية والسومرية، وإن بعد ما حدث أو الأحداث اللي حصلت بعد الطوفان ظلت اللغة السريانية هي اللغة الرسمية مع بجانب طبعا اللغة العربية، وظلت اللغة العربية هي اللغة الأم بعد الطوفان، واللغة السريانية برضو اشتق منها كثير من اللغات. ويعتقد برضو إن اللغة السومرية والهيروغليفية تم اشتقاقهم من اللغة السريانية بعد الطوفان مباشرة، وعلى مدار بعض الحضارات لغاية ما وصلت للحضارة السومرية أخذت اللغة السومرية، والحضارة الفرعونية أخذت باللغة الهيروغليفية. يعني باختصار إن اللغة الهيروغليفية كانت موجودة قبل عصر الفراعنة وهم بس أخذوها واستعملوها، واللغة السومرية كانت موجودة قبل الحضارة السومرية وهم فقط وجدوها واستخدموها. ده اللي احنا أكدنا عليه مرارا وتكرارا في الفيديوهات السابقة، إن الحضارة السومرية أو الفرعونية هم ورثت حضارات قديمة، وخصوصا إن الحضارة السومرية ومن بعدها الأشورية والبابلية، ده نذكره طبعا في الفترة الزمنية الرابعة بإذن الله، هم ورثت حضارة بابل في الأراضي العليا، والحضارة المصرية هي وريثة حضارة أطلانتس اللي هي الحضارة الفرعونية، هم ورثت حضارة أطلانتس وحضارة قوم عاد بعد الطوفان. فما نستغربش لما يكون حصل اختلاط أو إن اللغتين كانوا مستخدمين، لأن زي ما احنا اتفقنا زي ما ذكرنا في الفيديوهات السابقة إن بناء الأهرامات المصرية هو لم يكن هناك على الأرض وقت بناء الأهرامات المصرية غير حضارتين، حضارة كبرى اللي هي حضارة أطلانتس في مصر عاصمتها أمسوس، وحضارة دينية أو روحية موجودة في بابل في الأراضي العليا. فكانوا عمالقة، فكان مش شيء غريب إن تكون عدة لغات مستخدمة في نفس الدولة. الهند دلوقتي تقريبا فيها 5000 لغة، فممكن يكون اللغة المسمارية كانت مستخدمة بشكل ما في أو بشكل رسمي في الحضارة في قبل الطوفان. هي اللي احنا نعرفه إن هي كانت السريانية، ومشتق منها 72 لغة. هل من بينهم بقى السريانية؟ هل من بينهم بقى الهيروغليفية؟
والسومريه ام لا؟ العلم عند الله. طب نيجي بقى نشوف اللي هو قاله والرسمه اللي هو رسمها. هنبص كده، هنبدا الاول هرم منقرع الاصغر، طبعا هو اصغر الاهرامات الثلاثه وبيقع في اسفل الخريطه. هنعمل اسقاط مثلث كده نحو اهراماته، هنعمل اسفين كده سهل واحد الى الاسفل زي ما انتم شايفين. وبالمثل يمكن القول ان هي لو شدينا خط كده منه هنلاقي زي ما انتم شايفين كده، لو احنا خدنا شكل هندسي هنلاقي حرف المسماري او تبصوا كده الثلاثه. لو بصينا عند الهرم الاصغر وبشيء عجيب كده في ثلاثه صغيرين قدامه، والهرم الاوسط فيه بس مقبره، او هو بيسموها مقبره والعلم عند الله هي ايه. هو في ناس بتقول انها معبد وناس بتقول مقبره. المهم ان الجسم الصغير ده في الهرم الاوسط فيه واحده، والهرم الاكبر فيه 3 كبار. فعلى حسب الرسم لو بصينا ليه شدينا كده زي خطوط من الهرم الاوسط للمقبره اللي قدامه، والمقبره اللي قدامه خرجنا منها 3 زي ما انتم شايفين كده، هنلاقيها في الاخر عطيانه زي حرف ال في اللغه المسماريه. خد نفس الخطوات مع جميع الاهرامات الجيزه. على سبيل المثال بيقول بقى هرم خفرع اللي هو الهرم الثاني واللي هو في منتصف الخريطه، لا ليه خصوصيه لانه موجود جنب النصب التذكاري الرئيسي، وقال ان هو كان تقنيه معماريه غير عاديه مقارنه بباقي الاهرامات. مستغرب ان لما هو جه ياخد زي ما انتم شايفين كده الرسمه، انا لا اعلم جيدا في اللغه المسماريه لكن انا بعرض لكم وجهه نظره او نظريته اللي هو خرج منها بهذا الشكل. لما رسم من القاعده بتاعه الهرم الاوسط لغايه ما وصلها بالمقبره اللي قدامها وخرج منها بهذا الشكل زي ما انتم شايفين، لقى ان اللي خرج له حرف زد في اللغه السومريه طبعا. جه برضه عند الهرم الاكبر اللي هو اكبرهم حجما، وبرضه اخد نفس الخطوط ورسمها، لا طلعت له بشكل حرف اتش وتي. وصل في الاخر ان هو وصل للحروف الاتيه ترجمتها طبعا من اللغه المسماريه، حرف جي ال وحرف زد وحرف تي اتش. يعني هو من خلال الرسومات او الاسهم اللي قدر يعملها من خلال كل هرم والاشكال اللي قدامه او الاهرامات الصغيره اللي قدامه او المقابر اللي قدامه، هي صوره اصليه. يعني هي صوره من هو اللي عملها بايده في كتابه او في البحث اللي طلع في النهايه قال ان الهرم الاصغر خرج بحرفين اللي هما الجي ال، والهرم الاوسط استغرب ان هو رغم ان هو يعني كبير اكبر من الاصغر بس خرج منه بحرف زد بس. لما جه يترجم بقى الحروف دي من اللغه المسماريه، قال ان اللغه المسماريه كانت بتكتب بشكل عمودي، وكانت بتكتب لو عملنا الخطوط بالمحاذاه من اليمين الى اليسار، واتجهنا من الهرم الاكبر لغايه الهرم الاصغر اللي هو منقرع، وطبقنا الحروف المتحركه في الكتابه السومريه مع الرموز الهندسيه اللي خرج منها من الهرم، فلاحظ طبقا للخصائص الفنيه للكتابات السومريه وتجانسها مع الرموز القادمه من المعالجه الرسوميه لمباني الجيزه، لاحظ ان وطبعا راعى هو حروف العله وكون جمله. قال الجمله دي عباره عن جال زو تي هو، معناها معنى الرساله على حسب اللغه الحاليه تهوت الحكيم العظيم، بحيث ان بتشير الى اسم علم. على الارجح ان هو مصمم مشروع الجيزه اللي هي تهو اللي هو اسم نبي الله ادريس في اللغات القديمه. طيب هو عاوز يتاكد من هذا الامر، عمل ايه؟ راح درس كتاب اسمه كتاب الموتى المصري اللي ترجمه كاتب اسمه واليس بيدج، وايضا كاتب ساعده فيه اسمه بوريس دي راشوليتس. قال ان اسم التهوت اللي بيشبه اسم التك او تيهو هي تحوت في الواقع هي احدى الكلمات المصريه التي تشير الى ابو منجل. لهذا السبب يصور المصريين تحوت على انه ابو منجل. هو تحليل رائع. الراجل جاب علماء في اللغه المسماريه وجاب علماء في الكتابات المصريه او في الديانات المصريه القديمه في النصوص، وبدا يعرض وجهه نظره، وبداوا كلهم يتشاوروا مع بعض. وقال لهم انا خرجت من شكل الاهرامات الثلاثه مع المباني الصغيره اللي قدامهم، خرجوا لي الرموز دي وهم اقتنعوا بوجهه نظره او اقتنعوا بالشكل العام اللي هو عمله، وقال لهم انا خرجت بالحروف دي طبقا للغه المسماريه. فبداوا يقولوا له ايه حروف العله وايه الحروف اللي بتتقرا وايه اللي ما بتتقراش ومن انهي اتجاه على حسب اللغه المسماريه، ويبدا منين وينتهي منين على حسب الترتيب. خرج في الاخر للرموز اللي احنا قلناها
لما جه يسال بقى علوم في علماء في المصريات في النصوص المصريه تحديدا، قالوا له فعلا دي الحروف دي بترمز لتحوت، وبترمز برضه لابو منجل. ابو منجل احنا عارفين طبعا ان الاله تحوت عند المصريين كان عباره عن جسد انسان وراس طائر ابو منجل كما يسمى يعني عند المصريين. فراس ابو منجل دي هي نفسها نفس ترجمه تحوت، هي نفس الرموز اللي اكتشفها على الاهرامات الثلاثه على حسب اللغه المسماريه، تهوت الحكيم العظيم. فعلا كان دايما سيدنا ادريس عليه السلام كانوا بيطلقوا عليه دايما ثلاث اسماء: مثلث العظمه، تحوت هرمس الهرامسه. كان كلها حاجات، انا بتكلم عن اللغات الثانيه مش اللغه العربيه، كانت بيبقى بتكون من 3 مقاطع او 3 اجزاء، وكان دايما بيسمى بالمثلث التثليث. فهو استغرب هذا العالم ان اكتشافه ادى فعلا لنفس النتيجه. وانا قلت لكم برضو اللي بيأكد الكلام ده في حلقه سابقه بان سوريد ابن سهلوك بان الاهرامات كان بيعشق او محب او تابع لنبي الله ادريس، وكان بيقدسه بشكل كبير جدا، وان هو وضع او بنى تمثال ابو الهول في الحلقه اللي ذكرناها عن تمثال ابو الهول، نحته تكريما لنبي الله ادريس، وان وجه ابو الهول هو عباره عن وجه نبي الله ادريس، وان الجسد ده جسد اسد تكريما لنبي الله ادريس وقوته وحكمته. هنا بقى لما بنشوف كل الاجزاء واقوال العلماء المختلفين هنا وهناك، ودي مهمه قناتنا. مهمه قناتنا ان احنا نجمع كل هذه المعلومات علشان نقدر نوصل لنتيجه. المؤرخين المسلمين اكدوا بكل الدلائل ان سوريد هو باني الاهرامات. علماء حاليين من خلال ابحاثهم وذكرناها في حلقه ان نبي الله ادريس كرموا باني الاهرامات بانه عمل له تمثال ابو الهول، وان الراس ده شكل نبي الله ادريس اللي هي راس ابو الهول. ودلوقتي نفس العالم ده بيؤكد ان كلمه تهوت اللي هو طبعا تحوت اللي هو نبي الله ادريس في الحضاره المصريه الفرعونيه كانوا بيذكروه باسم تحوت، واللي هو بنفس الاسم بتاع راس ابو منجل، عشان كده كانوا بيقدسوه بهذا الشكل في الصور اللي انا عرضتها منذ قليل. طيب نيجي بقى في اسئله بنسالها على التحليل الرائع ده. تشير الرساله ان تحوت هو مصمم الجيزه كما ورد في الواح الزمرد، فهل يعني ذلك ان كتاب تحوت موجود بالفعل تحت اهرامات الجيزه؟ تاني سؤال: اذا كان للارتباط السومري بالاثار صحه علميه، فالسؤال هو لماذا استخدم السكان في الماضي البعيد لمصر الكتابه السومريه؟ فهو جاوب على الاسئله دي وقال: عندما يدرس المرء اصول الكتابه المسماريه نجد ان علماء الاثار يرجعونها الى عام 3500 قبل الميلاد، ومع ذلك فإن المثير للاهتمام أنه عندما ظهرت الكتابة المسمارية اتسمت بتعقيد غير عادي، واتكونت من 1000 رمز صوتي، وبمرور الوقت شهدت الكتابة عملية ترشيد واختصرت إلى مئات الرموز. لذلك يمكننا أن نفترض أن الكتابة السومرية ولدت في شكل كامل للغاية، وشهدت عملية تختلف عن جميع أشكال الكتابة الأخرى، أن الكتابة المسمارية هي الوحيدة التي تتسم بالتعقيد إلى حد كبير كما يقول علماء الآثار، وكأنها جاءت في أعقاب انحدار مؤسسها. وكده نقدر نقول ان اللغه السومريه استخدمها المصريين القدماء قبل استخدامهم للغه الهيروغليفيه، وانها كانت لغه متطوره ومعقده للغايه، وان حضاره ما بين النهرين وجدتها في قديم الزمان وقامت بتبسيطها واستخدامها كلغه رسميه لتلك الحضاره الكبيره. فلا ننسى ان التاريخ القديم وقبل عصر الحضاره الفرعونيه في مصر والسومريه في العراق كانت مصر تحكم العالم لما يزيد عن 70,000 سنه، وان العلماء وجدوا تشابه كبير بين اغلب الحضارات القديمه في العالم، واللي بيقولوا ان هي ظهرت تقريبا كلها في وقت واحد بعد ان تعافت الارض من عده كوارث عالميه دمرت كل شيء. وقد يكون احد الادله الاكثر اثاره للاهتمام هو عدد الهه المصريين اللي بتشبه الى حد كبير الهه السومريين في الواقع، حيث ان قصه الالهه السومريه تشبه الى حد كبير قصه الالهه في قصه النترو المصريه، كذلك تشابه كثير من التقاليد الدينيه في الحضارات الشرقيه عموما والسومريه والمصريه الفرعونيه القديمه. هنا في حلقه النهارده بنقدر نجمع الاجزاء مع بعضها البعض. يعني من ناحيه اللغه بتؤكد ان مصمم الاهرامات هو نبي الله ادريس، من ناحيه التاريخ، من ناحيه الدراسات اللي عملناها في الحلقات السابقه، النهارده بس يعني معلومه مضافه او معلومه مهمه مضافه، لكن طبعا علشان تكتمل عندك الصوره لازم تشوف الاجزاء السابقه. وقال لما جه يدرس، وفعلا ده حقيقي، ان اللغه السومريه هو عموما الحضاره السومريه كلها، احنا هنعمل عنها طبعا تفاصيل كتير جدا، لكن في الفتره الزمنيه الرابعه باذن الله
حضاره غريبه جدا ظهرت من العدم. وزي ما قلت لكم في فيديوهات سابقه عده ان الحضاره السومريه هي الحضاره الاولى، ولكن ليست الاولى على العالم، هي الحضاره الاولى اللي فائت في الفتره الزمنيه الرابعه الاولى، لان البشريه ظلت فتره في عمى تام، في بدائيه، في تخلف، في دمار، في كارثه رهيبه. وان اول حضاره فائت من هذه الكارثه او الكوارث المتتاليه اللي دمرت الارض كانت الحضاره السومريه. والعجيب ان هم ظهروا فجاه وبنوا حضاره فجاه، وكانوا بيمتلكوا لغه شديده التعقيد زي اللغه السومريه. ده هي يمكن تم تبسيطها اثناء تواجد الحضاره، لكن هي لما بدات على العكس، يعني المفروض ان اللغه تبدا بسيطه وتبدا تزيد، لا هم اكتشفوا اللغه معقده وبدات تعقيدها يخف مع استخدام السومريين ليه. فده بيؤكد بما لا يدع مجال للشك ان ان اللغه السومريه كانت موجوده في قديم الزمان او في الحضارات الاولى عندما تم بناء الاهرامات. وده بيأكد برضو كلام هذا العالم اللي من خلال اللغه السومريه قدر يقول ان الشكل العام لمنطقه الاهرامات او الاهرامات الثلاثه بالمقابر اللي قدامها او ما يسمى المقابر اللي قدامها هي عباره عن اسم تحوت الحكيم العظيم، واللي بتدل على ان ده تكريم لبان الاهرامات المصريه اللي هو نبي الله ادريس عليه السلام. طبعا اللي ذكرناه في حلقه النهارده ده بحث علمي مميز جدا، بحث علمي يستحق التقدير، بيؤكد المؤكد، بيؤكد نفس الكلام اللي احنا ذكرناه قبل كده. وان سواء ان في ناس ممكن تتفق معاه او تختلف، لكن لو حبيت تشوف الصوره بالمجمل هتصدقه. يعني انت لو بتتابع كل الحلقات السابقه واللي قدمناها فيها من ادله منطقيه وادله من الكتب الدينيه وادله من الاثار وادله من علماء الفلك والرياضيات، والنهارده بنقدم دليل من عالم من علماء اللغات المسماريه، كل ده بيؤكد بما لا يدع مجال للشك ان بناة الاهرامات المصريه الثلاثه بس، عشان نفصل، لان كل الاهرامات اللي بنيت في مصر بعد ذلك او في العالم بنيت بعد الطوفان، لكن الاهرامات الثلاثه الاصليين خوفو وخفرع ومنقرع اللي اسمهم الاصلي الهرم الشرقي والهرم الغربي والهرم الملون تم بنائهم في حضاره ما قبل الطوفان، وليس كما يدعون ان هم تم بنائهم في حضاره الفراعنه، والذين كانوا مجرد حراس على هذه الحضاره، ليس الا سكنوا فيها، تعاملوا معها زي ما احنا بنتعامل معها حاليا، لكن لم يكونوا اصحاب، لدرجه ان هم لم يتجرؤوا. يعني حتى الفراعنه دول اللي كانوا بيكتبوا اسمهم على كل حاجه، تقريبا حضاره قوم عاد بالكامل الفراعنه كتبوا اسمهم على كل حاجه لحضاره قوم عاد، لكن الفراعنه لم يتجرؤوا ان هم يكتبوا اساميهم ولا على الاهرامات ولا على تمثال ابو الهول. وده بيؤكد ان هم كانوا عاجزين حتى عن انهم كانوا عارفين ان هم مش هيقدروا يقنعوا الناس، لا الاجيال اللي كانت عايشه في وقتهم ولا حتى الاجيال اللي بعدهم، كانوا عارفين ان الموضوع صعب قوي ان هم يكذبوا. فاحنا جينا بقى وقلنا جودنا من عندنا، يعني زي ما بيقولوا كده احنا ملكيين اكتر من الملك، اضفنا لهم حضاره هم نفسهم لم يضيفوها لانفسهم او يقولوا ان هي بتاعتنا. كذب وتدليس. مش هتفهموا حلقه النهارده زي ما قلت لكم او تتاكدوا منها الا لما تراجعوا الحلقات السابقه وتكملوا الصوره مع بعضها، وهتعرفوا ان كل الكلام بيصب في نفس الاتجاه. يا ريت تعملوا اعجاب بالفيديو، لان فعلا انا ببحث كتير جدا، بدور كتير جدا، بجيب لكم معلومات صعب اكتشافها حتى من على الانترنت او اكتشافها في الكتب، معلومات بيتم حجبها بكل الطرق، بس الحمد لله وبفضل الله بقدر اوصل لها. فطبعا الفيديو بياخد مجهود كبير جدا عشان نوصل لكم الحقيقه، فيا ريت تضغطوا على الاعجاب وتعملوا الفيديو مشاركه علشان توصلوا لكل الناس عشان يستفيدوا برضه، فالدال على الخير كفاعله. واللي حابب يشترك في عضويه القناه انا سايب الرابط في اسفل الفيديو، يدعم القناه علشان القناه تكبر ونقدر نجيب اجهزه كتير ونحقق حاجات افضل ونقدم امكانيات اكبر، نقدم معلومات اكتر. في ناس هتقول لي طب ما تقدم المعلومات من غير دعم، لا طبعا انا لازم قناه يتعمل لها دعايه كتير جدا عشان اليوتيوب يسمح لي ان انا انزل الاسرار اللي انا بنزلها، لان كان ليا قناتين سابقتين ولما نزلت فيهم الاسرار دي او المعلومات او المخطوطات او الاكتشافات اللي عندي، رغم اني كنت بعمل تعتيم جزئي على هذه الاسرار في الصوره، الا ان برضو ده خلاني لم اسلم منهم. فدعمكم هيخليكم تشوفوا حاجات لم تروها في اي مكان تاني باذن الله.
بالاضافه لكثير من المميزات برضو اللي هترجع لكم لما تشتركوا في عضويه القناه، عن طريق ان انتم هتقدروا تشوفوا فيديوهات في اي وقت قبل اي حد تاني وقبل مواعيد اعضاء رسميه. وانتظرونا غدا في منتصف الليل مع فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.